الوغ غادي نكملوا الكالكول. شنو قلنا؟ غادي نشدو هاد لا بتيت ماتريس هادي خرجت لنا، غادي نسامبليفيوها شي شويه باش يخرجنا داكشي ما يخرجناش في لا بيسونس 4 وحساب بزاف. الوغ ها هي دي شدينا داك بتيت ماتريس، ديك لا بتيت ماتريس هي هادي موان اكس au carré moins 1, 1, 2 moins x au carré. Je n'ai l'opération اللي درت la colonne 1 reçoit la colonne 1 moins la colonne 2. غير هاد لا كولون هادي ياك غير هي نفسها reçoit راسها ناقص هادي. شنو تعطينا 1 moins x au carré x carré moins 1 moins هاد لا كولون هادي ما تبقى غير هي. الوغ نشرط على لوبيراسيون اللي درت بالخضر باش تبان. الوغ من بعديها شنو خرج لي؟ خرجت لي هاد الديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس. عاوتاني غادي ندير اون اوتر اوبيراسيون، ندير لا لين 2 غوسوا لا لين 2 بلس لا لين 1. علاش؟ باش يخرج لي الزيرو. لحقاش من درت انا لوبيراسيون الاولى شنو بان لي بانه هنا عندي الفوق 1 موان اكس كاري وهنا عندي اكس كاري موان زا، يعني كون ندير لهم لاسوم يعطيوني زيرو. الوغ انا اخترت انني ندير لا لين 2 غوسوا لا لين 2 بلس لا لين 1، ولا يمكن نديرو لا لين 1 غوسوا لا لين 1 بلس لا لين 2. سا ديبون على لو شوا، سي ان شوا اربيترير نتايا والشوق ديالك. بون عطاتني من بعد ما درت لا لين 2 غوسوا لا لين 2 بلس لا لين 1، يعني هادي غوسوا هادي بلس هادي هنايا تعطيني الزيرو، وهادي زائد هادي تعطيني 1 موان اكس كاري، ولا لين الاولى تبقى غير هي وخرج لي الزيرو. فهمت؟ الوغ هنايا تسامبليفيات لي هاد سميتو هاد لا ماتريس بيسكو خرج لي الزيرو وخرج لي هنايا جوج ديال لي بولينوم او كاري سي بون. راه باينه بانه سهلت. الوغ لو بولينوم كاركتيرستيك de A de AX de P de AX est égal à 1 sur X carré. Déjà هذه اللي كنا كنحسبوا بها. déterminant moins X déterminant ديك لا ماتريس ديال moins X carré moins 1 1 2 moins X carré شنو ولات 1 moins X carré 0 moins 1 1 moins X carré. وهذه هي اللي كنا خدامين بها اللي خرجت لنا moins X 0 0 1 moins X. alors 1 sur X carré déterminant ديال moins x c'est moins x déterminant تاع هادي ملتيبليو هادي فهادي شنو غادي تعطينا 1 moins x carré 1 moins x carré à la puissance carré هادي فهادي ناقص هادي فهادي هنا سي زيرو غادي تمشي تلقى لك هادي فهادي هي 1 moins x carré à la puissance 2. هادي عرفتي شنو هي moins x 1 moins x سي بون. هنا غادي نلاحظوا بان moins x و moins x هي x carré وغادي تسامبليفي لنا مع هادي وهادي غادي يطيروا. الوغ شنو هادي بقى لنا في سميتو في البولينوم كاركتيرستيك. هادي بقى لنا 1 موان اكس كاري على البيسونس 2 1 موان اكس. الوغ هذا 1 موان اكس على البيسونس كاري سي 1 موان اكس فوا 1 بلس اكس، يعني 1 موان اكس على البيسونس 2 1 بلس اكس على البيسونس 3. ديجا عندنا 1 موان اكس غتولي لك 1 موان اكس على البيسونس 3 1 بلس اكس على البيسونس 2 هي اكس. غادي خارج بيسكو عندنا هنايا لا بويسونس الي امبير داك الموان غادي يخرج اكس موان على البيسونس 3 اكس بلس 1 على البيسونس 2. دونك لو بولينوم كاركتيرستيك شنو ولا لنا؟ البولينوم كاركتيرستيك دو ا اون اكس سور الفيكتور اكس غادي يعطينا هاد لا فورمول. وبيسكو حنا عندنا علاقه ما بين لي ماتريس و لي زوندومورفيزم، يعني نعتبر ان تي هي لوندومورفيزم ديال تي ديال ا. الوغ نخدمو بي دو تي بحال كتبنا بي دو ا دو اكس بحال كتبنا بي دو تي، لان ا هي لا ماتريس دو تي دون اون باز ولا دون لا باز كانونيك جو سي با. بون دون اون باز كالكونك ماشي سخنه est égal moins x moins a à la puissance 3 x plus 1 à la puissance 2. الوغ هنايا باش غادي نباسيو نبداو نجوردانيزيو كنديروا واحد ان بتي باساج اللي ما كنكتبوش في لي زيكزارسيس، كنكونوا كنخدموا لينا كاينين دي ديتاي اللي ما كيداروش، والحقيقه ما خصهمش يداروا لينا بزاف ديال الكتابه اللي كتعتبر كوم دي زابيسي نتاع الشابيتر. الوغ شنو غادي نديرو دابخي كيما راكم شايفيني كتبنا دابخي لا لام دي نوايو. لا لام دي نوايو الا بغينا نجبدوها لا لام دي نوايو باش نفيزواليزيها في لا فيديو. هي دي نجبدها لا لام دي نوايو وي ها هي دي.
لا ليم دي نوايو كيما راحنا نشوفو هنايا. لا ليم دي نوايو سمحوا لي، انا كنحاول نصايب الفيديو باش يكون الصوره، ولكن الصوره كتجي مقلوبه شي شويه، حاولوا تفرجوا له بالتليفون ما عليناش. لا ليم دي نوايو، لا ليم دي نوايو شنو كتقول لك سوا بي اي appartient qu'à x، بحيث ان اي ما بين 1 et k دي بولينوم 2 à 2 بروميي entre eux، يعني الا كان بي كيساوي بي 1 بي 2 فوا بي كا، بحيث ان تي سي ان اندومورفيزم. الوغ الكير ديال بي دو تي كيساوي الكير نتاع هذه الاولى زائد نتا غادي اونصوم ديك حتى البير حتى الكير ديال بي كا تي التاليه. لي كونديسيون انهم يكونوا 2 à 2 بروميي entre eux، ياك صافي. هادي لا كونديسيون كيولي الكير ديال هادي كيساوي لا سوم ديريكت تاع لي كير ديال البولينوم اندومورفيزم ديال لي زوتر. بون هاداكشي اللي نجيو نديرو دابا اكزاكتومون، غادي نجيو نديرو هادشي اللي هذا. الوغ بيسكو انا عندي هنايا، puisque هنايا عندي بي دو تي اكس ايتيغال موان اكس موان زال بلس 3 اكس بلس 1 بلس 2. شناهي الا طبقت لا ليم دي نوايو، وانا هنايا باش نديرو لي كونديسيون دي نوايو اكس موان زائد اكس بلس 1 سو سون دي بولينوم على بيسونس 3 على بيسونس سون دي بولينوم بروميي اونتر او. هادي شي حاجه اللي باينه. الوغ لو كير غادي ندخل عليهم لو كير، يعني لو كير دو بي دو تي est égal كير دو تي moins l'identité à la puissance 3 plus كير دو تي plus l'identité à la puissance 2. d'accord. وانا on sait que انا عارف بان لو بولينوم كاركتيرستيك ديالي كي انولي لوندومورفيزم، يعني لوندومورفيزم يعني اون فوا ندخل عليه لوندومورفيزم كيولي نول. الوغ كيما كان هاد اكس هاد لو فيكتور بارتيان او بي دو تي دو تي دو اكس est égal à 0. Alors quel que soit x appartienne E, x appartient le quart de P de T. Alors E qui est inclus les عندي quel que soit هنا quel que soit x appartient à E, x appartient à هذا الكير هذا. Alors puisque quel que soit يعني E كله داخل و puisque كير ديال هذا البولينوم en T c'est un sous-espace vectoriel de E, le quart c'est un sous-espace vectoriel puisque l'ensemble اللي كنخدم فيه هو E، يعني هذا sous-espace vectoriel de E يعني l'inclusion puisque انا عندي هاد l'inclusion هادي، يعني هاد puisque هذا sous-espace نتاع هذا عاوتاني عندي هاد l'inclusion دو l'égalité كتعطينا l'égalité E est égal quart de P de T de T. وهادي عاوتاني شنو كتساوي كما حطينا في الاول دابخي لا ليم دي نوع كتساوي هادي زائد هادي. ها علاش كنقول بان او est égal كير دو تي موان ليدونتيتي لا بيسونس 3 لا سوم ديريكت افيك كير دو تي بلس ليدونتيتي لا بيسونس 2. بون سي ان ديتاي اللي ما كيدارش وما ننصحكمش ديروه في لي زيكزارسيس. بون هذا غير باش نفهموا هذيك لا فورمول اللي كنجيو نحطوها، كنلقاو لو بولينوم كاركتيرستيك وكنقيسوا عليه بالضبط لوندومورفيزم تاعو كنحطوا هاد لا فورمول هادي. ها لا ديمونستراسيون ديالها، ولكن ما كدارش ديك كتعتبر كوم يعني كوم دي زيفيدونس نتاع الكور هادو لا ليم دي نوايو، وما تحتاجش دير هاد الخدمه هادي. درت انا غير باش نوضح بالضبط كيفاش كنديروا نلقاو هاد لا فورمول هادي. بون الوغ دابا هنايا بيسكو ديك لا فورمول قلنا كنحطوا لو بولينوم كاركتيرستيك ياك اكس موان زال بيسونس 3 اكس بلس 1 لا بيسونس 2، كنجيو كنحطوا هاد لا فورمول ديريكت. فهمت؟ ما تحتاج دير داك الحساب اللي درت داك الديمونستراسيون، درت داك لا ديمونستراسيون غير باش نفهموا كيفاش كنديروا نحطوها سي تو. الوغ بيسكو كنحط انايا لونسومبل اللي خدام فيه هو الكير دو تي موان ليدونتيتي بلس 3 بلس الكير دو داك لوندومورفيزم بلس ليدونتيتي بلس 2. شنو غادي ندير؟ غادي نبدا نجوردانيزي. الوغ بون لا فيديو بروشين اللي غادي تكون مور هادي بيسكو حنا ديباسينا 8 دقائق، غادي ندير نشرح فيها بالضبط لي زوبيراسيون كيفاش غادي نجوردانيزي كل وحده بوحدها. بون غادي نكملوا الشرح في لا فيديو الجاي.